وش ذي؟ تعرف الصدق. الله يا عمري يا ساتر يا عيال. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جاي لكم مقطع جديد. اليوم جاي لكم map Rocket League. اخيرا للامانة نزلت المقطع اللي راح اللي هو map كل 15 ثانية، ما توقعت هذا الدعم ابدا، ما توقعت هذا الدعم. فشكرا لكم، شكرا لكل واحد يشتري Rocket League Exchange ويحط كود VSL، شكرا لاي واحد يستخدم كودي في ال item shop، شكرا لكم جميعا اللي قاعد تدعمني باي طريقه، شكرا لك، الله يسعدك، اقسم بالله العظيم يعنيني كثير. شكرا للي صامل يدعمني باي شيء، سواء اعلان اعلنته يروح يشتري، سواء اي شيء، شكرا لك. حبيت اشكركم في بداية المقطع، حبيت اقول لكم شباب اللي معي رابطهم في الوصف، خليكم على المقطع ان شاء الله تستمتعون باذن الله تستمتعون. يا ريان معي، أنا قصدي كفو والله. الو سيارتي ما تحولت، تضغط سهم يمين بس كذا. okay let's go. اوه الحين تحولت يا فاهي. الو ليش تزحلق ذي؟ هذه فيفا والله. الحين رجلي الحين شكله غبي. لو فسخت الجزمة الله يا عمري. اصبر قاعد نشرح الحين، بدينا game الحين ولا وش؟ واحد كذا ما حتى هو مو فاهم ايش قاعد يقول. لف يمين. okay okay، اللي دخل هدف يغير صح يا عيال؟ النظام لف يمين يا اسل. ايوه okay okay. مو هذا بالمو زي. انا اسف، بروح ceiling. ما تتعب الموز عشان فيه بروتين. طحت من تعبك. الله ياخذك. لا الله اكبر. طيب ليش الموازه؟ وجهي. الو الو قاعدين نلعب over over. الله ياخذ بليسك. عندك فايروس. over. بس عندي يا اخي شكله هو يركض حفلة. ايش فيك؟ okay بالله عليك تكفى يا عيني يا اخي. والله انه غثيث يوم ما قاعد في تفجير يركض. سيارات صح؟ الا في تفجر. ها الو وقطع الغبنه. لعبة كورة مو تمثل. okay روح. لا اله الا الله. لو اشكرك يا الله. drag. الو وين الفراق هذا؟ والله هذا ما اعرف اسوي drag ولا اسوي اي شيء. خله عندك؟ الله ياخذ فيسك. والله حاولت صراحة، حاولت اوخر والله، بس انه للاسف كان في واحد يسار. الله اكبر، اعطاني الكره يسار. الله اكبر. okay بيعطيني كره، شكرا لك. لا لا ريان لا يا رجال بيضيعون. تخيل فايروس دخل. الو يا عيال السيء هذا مو سيارة، رجول. قول له رجول. حرام والله حرام. الو ليش غيرت طيارة انت؟ اصبر. يلا يلا مرة عرفت. معلش تحمست فهمت. okay والله خله تذكرت يوم العب طيارة ذيك هذا تجربه مدحام. اوه هليكوبتر هليكوبتر هليكوبتر. ابدا مو هليكوبتر ذي. مرة حلوة والله. سلم يعرف يلعب بكل الاحوال. خذ عارف تشتغل بس. روح ابلع. ابلع. لا اله الا الله ابلع. okay easy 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 easy. قايل لك easy. اني حاولت صراحة. okay روح. okay خربها ذكي. خربتها؟ فايروس. اي خربتها. اقطع بليس. لا كعكه يمديك عليك. لا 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 الحين لا صدق. الو شو الضياع هذا؟ يا عيال الرجل تسوق امها. الرجل رجلك انت والله انت اللي تسوق امها. لا لا يا وحش والله لو عارف ايش يسمونه هي. انت كيف حالكم؟ فك تيربو الله وكيلك، فك تيربو. والله يا الركض تضحك. طيب okay والله ابغى اتصدع يا شباب يعني. اسمع اسمع. لا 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 يحسبني وزير fake خدعته. okay هذا مين رجع الموزه؟ ولا okay احنا حولنا الموزه. يوه بغى يصير triple touch. لا تكفى ريان سوالي زني قدام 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 تكفى. انا اسف. الله اكبر. الله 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 القراية. okay الو قرايه. الله الله القراية. الله. انت ليش قاعد تخش بالعكس؟ ابلع. ها. عندك؟ لا. الوزنيه يا اخي، والله الوزنيه، والله الوزنيه يا شباب. والله خلاص ما الله تكبر وتنسى. حسبنا الله ونعم الوكيل. يلا روح. دباب. الو شي معاق ذا. هذه عندك وحش. هدف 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 هدف. قرا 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 قرا. okay ليش انا ابغى اسوي double بذا الدباب؟ شوف السحبه ذي. وي ايش بده؟ عليك العضيد. شوف اللمسة بس، شوف والله شوف اللمسة. يو يا ال assist، شوف ال assist بس، شوف ال assist بس. مسك يا ولد ب cover. شوف بال cover، ال cover اللي قدام على طول انتم. يو والله مرة في الزاوية 90 والله damn. هلا بالدينا. الو حراثه، ايش يسمونها؟ حراثه اقصد. دينا مين؟ كنا ثقيلة. بلعنا انا ما اقدر اتحكم بالموز. كنا ثقيلة. الو والله عليك. okay ما بلامسها والله، ثقيلة مرة. تكفى. لا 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 لا. شو والله ثقيلة مرة يا شباب. ساتر. احنا ليه علقنا الموز؟ احنا ما ودنا نغير الموز شكله. وي والله عليك. okay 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 لك. راني مرة ورا يا هيكل. ما عليه ما عليه ما عليه. وين؟ take take. يو حلو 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 حلو. اخي موز طويلة ذا تكفى على طول. والله انا رجعت ورا. جه الثاني جه الثاني ما عليك. لا اله الا الله. والله السيارة ثقيلة. يا الله. شايف؟ قال كنت بخليها 6-1 زي الهلال. GG GG. و rematch rematch يا هطا حمزة. 3 2 1. هلا بالعضيد الثاني. اجل انا معاك. سيكل سيكل انا وذا. ايش تختار؟ انتوا اللي بعد الموزه. لا لا مو سيكل، اللي بعد الموزه. اي اللي بعد الموزه انتوا. طيارة بعد الموزه. لا لا دخل. لا كيف؟ ما ادري عنه. الريال كان معك فاز. طيب خلاص يا ابني. الحراث الموزه، الحراث شو اسمه ذا؟ كل واحد اختار سيارة. لا لا سيكل سيكل سيكل. شوف السيكل. الله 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 الله. والله يا ساتر. ما مداني ما مداني، دبني حطيت سيكل. طيب بال cover الامامي سموني سلم غزاله. الو وحش يا الو وحش. اي وحش انك ما تسوي شيء، score ك صفر. الو سيارة box. حلو حلو. هذا يبي نتهاوش معه. لا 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 لا. يا القهر والله السيارة ذي جامدة. زني هيك كنا وقتين. لا لا ابدا. انت ايوه. محمد سكته تكفى. لا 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 انت سكتني. okay قاعد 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 فيها مشاكل في الاذرعه يا شباب. المشكلة والله مشاكل. ايه فيك. الله اكبر. هذه وين رايحة؟ هذا وين رايح هذا؟ ما ندري. okay ريان ريان ازبط. والله صدها. okay don't be don't please come in come in come in والله. nice. الله تسولف انت مرة بعيد. ايش بك يا سلام؟ طيب تصير قريب. دق دق علي عليك. اوه ما في ما في. لا ليه ما تفجر بالسيارة انا بالسيكل؟ الله اكبر الله اكبر يا عمري. الله وحش القلب. مستوي يا شباب، مستوي مستوي والله مستوي صدق. من اللي استوى هذا؟ بالجزمه بالجزمه يا جز. لا والله بالجزمه، والله هفجركم بالجزمه. نشوف ال wave dash في الجزمة. ما له ما له. انت وين رايح يا محمد؟ انا في ال mid. الله يسعدك، يقطع ام النكبة كذا. الحمد لله اني سويت كذا. الحمد لله. انقذت الموقف. okay روح. طيب okay okay طقه الثاني. ترى ما عندي boost. امشي روح مشي اكرف له. لا قهر والله هذه يبغى له وزن اذرع. وزن رجول. ايش فيك؟ لا انا ايش فيني؟ والله العظيم وزنيه غبية يا شباب. والله القم انت وياه. كل واحد يصير جامد يا عيال ولا وش؟ والله شوف. طيب باقي دقيقتين صح؟ كتبه تحبك تفوز. طم الرياض. انا معاكم بالجزمه. الله الله الله، روح تكفى. والله احس انك تضيعها. Okay let's go. Okay بيضيعها. اشواء. Okay let's go. باقي دقيقتين، باقي دقيقتين. تبغى اقول لك ما تفوز. تبغى 6 ولا كم؟ روح هيكل. هيكل لعبنا. وش ذا؟ هذا كيف؟ المفروض بالعكس. طيب ايش جاكم؟ شبل. اي والله العظيم ذا اغرب شيء، اقسم بالله اغرب شيء. لحسة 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 تنلحس يا ولد. هدف. ام الحالة اللي بعد والله يا شيء غبي يا ابو كلب. احنا اعطيناهم هدف عشان نجيب هدفين يعني. عندك؟ اي نعرف هذه. قبوركم بالشيبل. Okay والله خليكم تذكرون اسمي. تذكرون اسمي الله. تكفى تكفى طيرها. لا والله اني والله حاولت. انا بنشب عليك. شوف يلا ما يحتاج. يا عيني انا قلت بنشب بس يا اخي فايرس فايرس فايرس. والله انك تستهبل حبيب قلبي يا اخي. والله غلط ما عندي لا داعي. ما عندك وش ما عندك حركات سريعة يا اخي. الو حركات سريعة. وش ذي؟ تعرف الصدق. الله يا عمري يا ساتر يا مقطع يا عمري. الو يا نتيجة الهلال والله العظيم تسكيت. اي ما في يمين خلاص خلص. خلاص ما في يمين خلاص وصلنا. عجبتني هذه. Okay okay خلاص نثبت عليها. ولا اسمع خلاص اللي يوصل الاخير غير السيارة اللي يبغاها. انا شكلي بحط جزمة عشان افجرهم. تعال. اي الله يا عيال يا عيال داخلين ضد الجزيرة انا ولا ايش؟ حلو عشان مقطعك حلو. خلص المقطع بتفاهم معك. اي والله جميلة. ريان لا توطاك. ليه ما رحت لها؟ ايش المستوى التعبان هذا؟ ليه ما رحت لها؟ شوف وين رايح ريان يستهبل. Nice redirect والله. يا ساتر صدع راسي يا عيال. راسك تصدعني. راسك تصدعني. طيب خلينا نشوف طقها. لا ما في امشي. كنا فوق. العظيم انه حرام حرام اللي قاعد يصير ذا. مهزله. ها ها شوف شوف بالجزمه. طيب ما دخل انا تصدمني بالجزمه. لا لا والله بالغلط الله. اعطني اوريك كيف ادعس وجهك. اسمع كني المفروض ارجع السيارة والله بعد الهدف ذاك ما ادري شلون جبته. خلاص nice. قتت؟ لا والله ما قتت. الحين قتت بعد ما يطقه يعني. يلا شد حيلك. تكفى تكفى. الجزمة ضاعت. الو ضيعت ال boost انا. شوف الهدف. يوه وش السيارة يا عيال. اي طقه جول، اي طقه جول. ما خذيت ال boost شطفت لكن شوف شوف الحطه. يا وحش يا ساتر. المستوى التعبان ذا. Take the shotty. روح. هذا مستواهم تعبان مرة. بس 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 برا برا برا. كنت ابغى اصدم ريان ما ابغى يطق الكورة. يلا يلا come back come back come back. يمين. ها Come back. إيه انطرني طال عمرك. Okay قتت قتت. خلص ال boost يا شيخ. روح يا شيخ. عيني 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 عيني. انشب انشب. ايوه ايوه اديله. والله حاولت صراحة. شوف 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 طقه شوف طقه. اوب يا وحش والله damn مستوي. ما احب العب Rocket انا. ما احب العب Rocket. ما راح اصيح. عشان مقطع يا ولد عشان مقطع.